عباس؟ عادل؟ كيفك عادل؟ أنا جوا قالوا لي عباس ناطرك برا، فوت. طيب. لا معلش ما بدي انزعلك القعدة، بس عايزك بشغلة بس. هيك شيء؟ ايه؟ فوت طيب فوت. لا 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 معلش خلينا هون. ليه واقف هيك مزلول؟ شو في؟ لك عايزك بشغلة. طيب قول. لك الله يلعنه هالزمن ولو عادل، الله يلعنه هالزمن. أنا عباس هيك يصير فيي؟ خير؟ أنا هيك يصير فيي عادل؟ شو في يا عباس؟ شو في شو في؟ اخ وحياة عادل بحياتي قد ايه صار عمري؟ بحياتي كلها ماني مزنوق هالزنقه. جي عيب يا عباس، ما انا خيك. قلي. بعرف لانك خيي انا جاي لعندك وبايت وراك. خير؟ كل عمرك بتلبيني وقت هيدا. عايز شي؟ بدك شي؟ بدك مصاري؟ لك تفوق عليك يا زمن، والله تفوق عليك يا زمن. خيي شو في؟ عن جد شو في؟ وحياة عادل والله العظيم لو منا مخنوقه لهون معي ما كنت بيجي بوقف هالوقفه وببعت وراك من جوا لبرا. طب والله قل لي شو في عن جد، شو بدك؟ شو قد ايه عايز؟ شو عايز مصاري؟ ايه. طب قل لي. بدي 200,000 لاخر الشهر. عيب يا عباس، عيب ولو عم تطلب هيدا الطلب من العنب للعين. لك يقبرني اللي خلقك، لك انا اللي انا بعرفك دايما دايما قدامي، لك تسمع ها؟ هات لولع لك تعال. ما تنقهر، ليه مقهور؟ ما انا خيك يا عباس، انت ياما بنروح بناكل بنتغدى، انت بتدفع ايدك بتمنى كل لا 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 يا عادل، هيدي مش بيناتنا. عيب يا عباس، مش بيناتنا. بس الله يلعن هيك زمن، الله يلعن هيك ايام بيصير فينا فيها هيك. يحرق إذا شغلت لي بالي يا زلمة. برني عينك ما احلاك، برني عينك. كل عمرك ادمي ابن اوادم، كل عمرك بتطلع فيي، انت اللي بتنجدني. سيك هاي 200,000. شو هول 200,000؟ شو هول؟ 200,000 ليرة. شو بدي فيهم أنا؟ ما أنت عم تقلي بدك 200,000. بدي 200,000 دولار لآخر الشهر. نعم؟ 200,000 دولار بدي 200,000 ليرة أنا عادل. بدك هلا 200,000 دولار؟ بدي 200,000 دولار، إيه بدي سكر حق الشقة وشاري شاليه وجايب سيارة جديدة بدي سكرهم. مخنوق؟ لك إيه شو بوقع تحت دين؟ شو؟ مسطول أنت بهيك شيء؟ أنا مسطول؟ لا إنه خيي اعتبر إنه طلبت 200، انه شو المفروض تكون حاملهم بجيبتي يعني؟ ايه بركي حاططهم، مش طيب خيي مش حاططهم بجيبتك، عملنا check فيهم، ما نايم على الخميره يعطينا. مسطول لكل عمرك انت ما بت... ما, ب... ما, ب... ما ب... ماشي، لك تفو عليك يا زمن تفو. كذاب. يا هي حلوة، هي بتاخذ العقل، شفتي؟ طالعة هيك. فو عليك، فو عليك انت ولا شو بدك؟ يا واطي يا حي. مين مفكر حالك؟ لا ميك لكفة. استرجي يا واطي. شو استرجي؟ يا عمي البوط بقى. استرجي يا واطي. لا كثير هالقد. خواجة ربيع، أنا سمعت الحديث اللي كنت عم تتحدثوا أنت وياه. كل كلمتين بتهددينا وبتوعدينا وبتهددينا وبتتوعدي فينا، بلا حب بلا غرام. صح.